الحمد لله يا اخواننا ازمه المواصلات انتهت، بقى ما في مواصلات اساسا عشان يكون في ازمه. قبل ما نتكلم عن اي حاجه لازم نبدا بمعاناه الرئيس المخلوع عمر البشير في السجن. صرح عضو هيئه الدفاع عن البشير انه بيعاني في السجن من السخانه والباعوض والروائح، واكد انه تم تركيب مكيف له في الزنزانه، بس بيضطر البشير يقفله علشان بيجيب له روائح ما كويسه. ما جبتوا له DVD؟ سؤال، هي السجون دي البناء الحكومات ولا الشعب؟ على فكره ده كده هو مرتاح، اتجاوز حاجات كثيره، اتجاوز انه يقعد في حراسه مولع نار ويرقد على البلاط في زنزانه هو وحظه، يا اما فيها كم نفر يا اما فيها 500 نفر فوق بعض، وتجاوز يركب في البوكسي ورا زي الخرفان، وبرضه تجاوز انه يقعد في حراسه المحكمه في اوضه متر في متر فيها اكثر من 100 نفر، وكلهم لاصقين جنب الباب عشان يقدروا يتنفسوا. فهو كده في رحمه. ودي نصيحه لاي حكومه حتمسك البلد، اول حاجه ظبطوها السجون، اعملوها زي الفنادق ال5 نجوم، لان ممكن في اي وقت تشرفوا فيها، فعلشان ما تتبهدلوا وتتعبوا وتقولوا سخانه ظبطوها. وبالنسبه للبشير لو تعبان شديد من السخانه اطلبوا ينقلوه زنازين الجهاز، ثلاجه من الموت. وعلى سيره ناس الجهاز، انتشر الايام الفاتت في السوشيال ميديا موضوع اعتقال الناشط ابراهيم شوتايم من مطار الخرطوم وهو ماشي على نياله، وطوالي اتصدر هاشتاج لم تسقط بعد، اللي يقول الدولة العميقة دارين يتخلصوا من الناشطين اللي كانوا في الثورة، واللي يقول الجهاز بيلفق تهم للناس اللي كانت في الثورة. من الواضح انه الناس دي اساسا ما متابعه شو تايم، فبيفتوا في اي موضوع وخلاص، لان لو متابعينه كانوا عرفوا انه شو تايم اليوم كله اصلا طالع لايف 24 ساعه، مشغل اللايف ده ويلا للناس، لو بياكل بيعمل لايف، لو بيشرب بيعمل لايف، لو ماشي في الشارع بيعمل لايف، لو عريان بيعمل لايف، ما في ثابته. فاكيد هو في المطار حيكون لايف. كل متابعينه شافوه وهو في المطار لما فتح اللايف وقت رحلته السعيدة من صالة المطار لحد ما وصل مدرج الطيارة، ووقتها فعلا جو أفراد من أمن المطار ومنعوه من التصوير، وبالنص في واحد منهم قال له أنت بتصور من قبل ما في زول سألك، لكن المدرج ممنوع فيه التصوير. وفعلا يا شو تايم ده قانون دولي، فما في داعي تقول لهم انتم ما بتعرفوني وحفضحكم وتقعد تكورك منعوني من السفر منعوني من السفر. منعوني من السفر، ودي الناس اللي امن تأتينا زول لا صفحة الحرة دي ما بتحلك. وبعد اللي حصل قبضوا فعلا على شو تايم ودوه مكتب التحقيق، اتحروا معاه وطلع في نفس اليوم. بس السوشيال ميديا عندنا لازم يكبروا الامور، والغلطان برضه بيقفوا معاه. امشي عدل يحتار عدوك فيك. وتعال سؤال، انت ليه رجعت مسحت اللايف؟ وغير كده ديل ما اعداك يا اخي، ديل حبايبنا وشركاء الثورة وهم اللي نجحوا الثورة. وده ما كلامي، ده كلام خالد عمر. قلت لنا المؤسسة العسكرية شريكة في الانتقال وساهمت في نجاح الثورة. وين كلامك في القيادة انه ما في تفاوض الا لما العسكر يمشوا؟ لا انتوا بتتغيروا، الفيديوهات لسه قاعده يا ناس قحط، بقيتوا بتعملوا في حاجات اوفر شديد فعلا. وبما انه طلعوا العسكر حبايبنا، فانا من طرابيزه المكوى دي حابه اهنئ القوات المسلحه على فوز هديل انور في تحدي القراءه العربي. لا انا بتكلم جد، بهنئ القوات المسلحه لانه هديل انور هي بنت العقيد ركن انور الزبير. فالف مبروك يا هديل، رفعتي راسنا. بس الجيش شغالين زي الفل. يوم الأحد 14 نوفمبر انضم السودان لعضوية الدول اللي بتملك أقمار صناعية، وبقى عندنا أول قمر صناعي سوداني للأغراض العسكرية والاقتصادية. الله يستر من الانقلاب العسكري. يلا نرجع لموضوع الأزمات، بالذات أزمة المواصلات. الحمد لله اتحلت، لأنه زي ما قلنا ما بقى في مواصلات أساسا. وديتوا المواصلات وين يا كيزان؟ بس الحمد لله تم التشغيل التجريبي لقطار الخرطوم، ودي حاجة كويسة. بس عليكم الله بعد شهر أو تلصقوا لنا صور واستيكرات وتكتبوا عليها. تمام متفقين؟ الواحد ما عايز يتشائم، بس خايفين نطلع من أزمة المواصلات نبقى في أزمة القطر انقلب زي دول مجاورة كده، ويبقى عندنا مقابر جماعية. وعلى سيرة المقابر الجماعية، يوم 17 نوفمبر استخرجت البعثة الفرنسية من المقابر المروية شمال السودان تمثال جنائزي بعمر 1800 سنة. البعثة دي شغالة من سنين وكل مرة مطلعين حاجة. طيب الآثار دي بتمشي وين؟ هل هي قاعدة بتتباع ولا بتتهرب؟ في واحد من الفيديوهات الفاتت تكلمنا عن معرض الآثار اللي اتفتح في الولايات المتحدة، وعرضنا كمية الآثار المعروضة فيه. فالدول دي بتجيب آثار بلدنا من وين؟ هل الناس ديل لسه محتليننا وبيشيلوا اللي عايزينه، ولا انتوا بتبيعوا الآثار؟ فلنفترض قاعدين تبيعوها، هل قروشها ما بتكفي ميزانية الدولة ولا الديون بتاعتنا؟ آثار بلدنا للدرجة دي رخيصة ولا قاعدين تهدوهم الآثار دي؟ أو في اتفاقية بينكم وبينهم؟ لو في أي اتفاقيات دولية ورونا عشان نكون عارفين إحنا كشعب، وأوعوا تقولوا ديل الكيزان والدولة العميقة. الكيزان عبد الواحد طلع عينهم، بقوا ما قادرين يعملوا أي حاجة. قبل هذا
اولا الدعايه بتاعت انه الثوره وما عارف التجمع المهني، الثوره دي ثوره تراكميه. احنا في حركه تحرير السودان قاعدين نحارب النظام ده 18 سنه. انت من 2007 انا بجيك في الاستديو هنا، موقفنا واضح، موقفنا الثابت ده ركعت النظام، خلى النظام ماله اللي عنده ده كله الوعد السودانيين بانه بعمل لهم جنه الخلافه في الارض. احنا حولنا الميزانيات بتاعتهم الى حربنا بمليارات الدولارات سنويا، واقعدناهم وفشلناهم اقتصاديا. في من الشعب السوداني دفع ثمنه. انت فرحان انك خربت الاقتصاد؟ يا اخي ده اقتصاد البلد ما حكومه يا اخي، يخرب بيتك يا اخي. انت فاهم الموضوع غلط. بما انكم لسه بتشوفوا الفيديو ووصلتوا للمقطع ده، فمعناها انتم من الناس اللي بتدعمني وبتتابعني للنهايه. حبايبي والله حتكونوا تحملتوا معاي الفيديوهات من البدايه، والصوت الكعب والصوره السيئه والاضاءه الما نافعه، لكن الحمد لله قاعدين نتطور. يا اخي احنا قاعدين نتطور اكثر من الحكومه الانتقاليه بجد والله. واللي متابعيني اكيد الليله مستغربين التليفون ليه ما رن. الليله نحن اللي حنتصل فيهم عشان يعرفوا احنا ما بنخاف، وطول ما انتم معاي ما بخاف من حاجه. وكان رقمهم كم؟ كان رقمهم كم؟ 25 يا 5 دقيقة كده. ايوه كده الليلة زبطتكم كويس كده، ولا حنعمل زي الاسبوع اللي فات وما ننزل حلقة؟ طب ما تنسوا شوفوني بأي حاجة، عربية 200 مليون أي حاجة. بس المشكلة كده خلاص ما عندكم أي حاجة كويسة الواحد يتكلم عنها. أعمل شنو الأيام الجاية أنا يعني؟ خلاص من غير تهديد، لأن أنا ما بخاف. في النهاية عايز أقول لكم حاجة، بس قبل ما التليفون يرن ولو شلت السماعة يجوني بالباب وما حتلاقى معاكم الأسبوع الجاي. فامشوا فتشوا على الموضوع انتوا واسمعوا التسريب. حميتي قال ما بتشرف بالمجلس السيادي. سلام.